يا صباح الخيرات عليك أيا كان مكانك في العالم. الحلقة دي من سيلفيديو بسجلها من الجزائر. أهلا بك. عايز أتكلم النهاردة في الحلقة عن حاجة بيعملها بعض الناس، وهم بيكونوا من وجهة نظري بيظلموا أنفسهم ولكن لا يدرون. واحنا عارفين وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. النفس أمانة معانا من خالق الكون، لو احنا ظلمناها ممكن نجذب لحياتنا سلبيات ولخبطة وضغوط واحنا مش منتبهين. وخلي بالكم، معظم اللي جاذبين لحياتهم لخبطة وعندهم معاناة أو عندهم أي صعوبات في الحياة بيكون من الداخل يظن أنه يحسن صنعا. انتبه كده، يظن أنه يحسن صنعا. عشان كده في قاعدة بنقولها في الكورسات: لما يكون عندك لخبطة في حياتك أو عندك ضغوط ومشاكل، اعرف ان اللي انت مقتنع بيه هو اللي جايب لك المشاكل دي. حاول تعمل حاجة عكس اللي انت مقتنع بيها. ركز معايا كده، عكس اللي انت مقتنع بيه، لان اللي انت مقتنع بيه يعني من جوه حاسس براحة ناحيته. طالما حاسس براحة يبقى متساوي مع نفس الظرف اللي انت فيه. فلما تلاقي حد بيقولك معلومة، انت عندك مشاكل مثلا، وحد يقولك معلومة، المعلومة دي تحس انها ريحتك وايوه، اعرف انها بتخليك ثابت في اللي انت فيه. لكن المعلومة دي تحس ان ايه ده، مش مقتنع بيها بس هحاول اجربها. طالما حاسس بعدم اقتناع من جوه، اذا احتمالية انها هتخرجك من اللي انت فيه كبيرة جدا. فانتبه من القاعدة دي. فمعظم اللي بيظلموا انفسهم بيكونوا بيظنوا انهم يحسنون صنعا. انا بحاول اعلي صوتي بس عشان الدوشة او الزحمة، ويا رب يكون الصوت واضح. فايه بقى ظلم النفس اللي بيحصل؟ يعني دي حاجة من ضمن ظلم النفس كتير، حاجة واحدة بس هتكلم فيها. بعض الناس يظنوا ان النفس امارة بالسوء، ويمكن برضو في بعض العلماء قالوا كده، قالوا ان اقسام النفس، وركز معايا، اقسام النفس: النفس الامارة بالسوء، والنفس اللوامة، والنفس المطمئنة. فأنا يمكن مع احترامي ليهم أنا أختلف تماما مع هذا الرأي، وهوضح وجهة نظري قد تكون مختلفة شوية. وبرضو زي ما بقول دايما، اسمع مني واسمع من غيري واستفتي قلبك وإن أفتاك الناس وأفتوك. إن النفس لأمارة بالسوء، بعض الناس يظنوا إن دي آية في القرآن يبقى هي قانون وقاعدة، ولكن لا، انتبه، مش كل الآيات اللي في القرآن ينفع تكون قواعد. ايه؟ ازاي؟ ده كلام ربنا، ده قرآن، ده الكتاب. ماشي، بس اصبر بس، ركز في دقة كلامي. مش كل الآيات اللي في كتاب ربنا ينفع تكون قواعد. ليه؟ لأن في من الآيات اللي موجودة قصص قد يكون فيها كلام على لسان كفار. قد يعني مثلا ايه، وقالت اليهود يد الله مغلولة، يبقى ينفع اخد يد الله مغلولة هي آية اهي وخليها قاعدة؟ تبقى مصيبة طبعا، ما ينفعش. سيدنا نوح مثلا لما ربنا اهلك ابنه، سيدنا نوح قال: وقال نوح رب إن ابني من اهلي. ايه ده؟ كلام على لسان نبي اهو، سيدنا نوح نبي. لا، إن ابني من اهلي ده غلط، ما ينفعش اخدها قاعدة. ربنا رد وقال له: انه ليس من اهلك، انه عمل غير صالح. يبقى حتى الكلام اللي سيدنا نوح قاله رغم انه رسول ومذكور في القرآن ما ينفعش اخده قاعدة. ما ينفعش اقول ان ابن نوح من اهله. يبقى ان النفس لأمارة بالسوء. حاول بقى تكون بتعمل عملي دلوقتي، وقف الفيديو وروح شوف في المصحف إن النفس لأمارة بالسوء كلام مين؟ كلام الله ولا كلام إنسان كان عامل مصيبة وبيحاول يرمي التهمة على النفس؟ وقف الفيديو، اسمع كلامي، حاول تكون عملي بقى، تبين. وقف الفيديو
افتح المصحف او اعمل سيرش على ان النفس لأمارتهم بالسوء وشوف مين اللي قايل الجملة دي، وارجع تاني بعد شوية. اهلا بيك. المفروض انا يعني واثق فيك ان انت تكون قفلت الفيديو وحاولت تتبين. حاول دايما لما اقول لك وقف واعمل تسمع الكلام، علشان انا عاوزك تكون متعود بعد كده، مش تكون متلقي بس، لا تكون انت اللي بتدور بنفسك وانت اللي بتشوف. هتلاقي بمتعة رهيبة وهتلاقي متعة جميلة، وهتبقى بعد كده بتكسر الحاجز بينك وبين الآيات وبتعرف انت بنفسك اللي تطلع. يبقى ان النفس لأمارتهم بالسوء ده كلام امرأة العزيز اللي كانت عاملة مصيبة وتراود يوسف عن نفسه. لما اتزنقت واكتشفوا السر قالت وما أبرئ نفسي إن النفس لأمارتهم بالسوء. هكرر تاني، انت شيء ونفسك شيء. نفسك أمانة معاك، هاك دي غير نفسك، فانت شيء ونفسك شيء تاني خالص. حلو كده؟ دي بتكلم فيها بالتفصيل في الكورسات، يعني ربما اطرحها بعد كده بعدين، انا محتاجه شرح كتير، تدريبات عملي كتير، وهي احد اسرار السعاده والنعيم في الحياه، بشرحها بالتفصيل في كورس اسرار النعيم. فالنفس امانه معاك، ما ينفعش تظلمها وتقول ان النفس اماره بالسوء. امال ايه بقى؟ انتبه كده، كل نفس لها زوجين، زوج ايجابي ملائكي وزوج سلبي شيطاني. ركز كده، كل نفس لها زوجين، زوج ايجابي ملائكي وزوج سلبي شيطاني. استنى كده، يعني اللي بيوسوس لك من جوه ده مش حاجة من بره؟ مش الشيطان حاجة بره؟ لا، الشيطان لفظة تطلق على كل ما هو سلبي. في طيارة، معلش بقى، الشيطان لفظة تطلق على كل ما هو سلبي. يبقى لو في إنسان بيعمل حاجات سلبية جدا يبقى من شياطين الإنس. لو في جان بيعمل حاجة سلبية يبقى من شياطين الجان. خلاص كده؟ إبليس هذا المخلوق اللي هو من الجان لما عمل حاجة سلبية فبقى شيطان، لكن اسمه إبليس. شيطان دي صفة. يبقى الجزء من النفس اللي بيوسوس لك بالسلبيات ده شيطان، فهو معاك على طول. والجزء من النفس اللي بيوسوس لك او بيدي لك بقى وحي او الهامات ايجابية، ده جانب ملائكي او الشق الملائكي، الجزء الخير من نفسك. فمن كل نفس زوجين، زوج ايجابي وزوج سلبي كمان. حلو كده؟ انتبه بقى، لان كل ما انت تستجيب لاي زوج من الزوجين بتغذيه، فبيكبر وتأثيره عليك بيبقى اعلى. هعيد تاني، كلما انت استجبت لأي زوج من الزوجين بيكبر فتأثيره عليك بيعلى. فكل مرة بتسمع كلام الزوج الشيطاني بيكبر، بتغذيه بتغذيه بتغذيه، وهي معادلة. طالما غذيته كبر، الجانب الملائكي جواك هيقل، فهتلاقي دايما انت حاسس بمعاناة وصعوبة دايما للخير، لكن سهولة وانجراف في الشر. فكل ما تلاقي وسوسة سلبية تقول لا انا مش هعملها، وتعمل العكس الايجابي، لانك بيجي لك الاتنين، بيجي لك الوسوسة السلبية وبيجي لك الايحاء والالهام الايجابي، وانت اللي بتختار للأسف. وخلي بالك، عقلك اللاواعي بيسجل انت بتختار مين اكتر وبيعتبره هو القائد، فاوتوماتيك لما يلاقي الكلام جاي منه بينفذه اوتوماتيك. شفت الخطورة؟ يبقى انت محتاج تقعد فترة لما يجيلك الهام وايحاء ايجابي من الضمير او الجانب الملائكي او الزوج الايجابي من نفسك، نفذه مرة 2 3، هيتسجل في العقل اللاواعي او في الفلتر بقى زي ما شرحناها في الكورس ان ده قائد
ده جانب انا بسمع كلامه مهم جدا، فهيبدأ يستجيب ليه على طول لا اراديا حتى لو انت سرحان ومش واخد بالك. يبقى نقف هنا بقى عشان نخلص للقاعدة الاولانية. النفس لها زوجين، جانب ملائكي ايجابي وجانب سلبي شيطاني. اي جانب تستجيب ليه انت اللي بتعليه جواك وبتغذيه، خلاص، وتبدأ تعاني منه بعد كده. حلو كده؟ طب ايه بقى اللي قاله اله الكون؟ اله الكون وصف او في ايات قرآنية قال فلا اقسم بالنفس اللوامة، وقال آية تانية يا ايتها النفس المطمئنة. ركز كده، النفس اللوامة والنفس المطمئنة. خد المفاجأة، دول مش اقسام للنفس، ده وجهة نظري. امال ايه؟ دي حالات كل الانفس. طالما اله الكون قال النفس اللوامة، اعرف ان النفس على طول لوامة. ايه؟ اصبر بس. يعني ايه على طول لوامة؟ يعني النفس لو الجانب السلبي منها هو اللي سائد هتلاقيها بتلومك على الخير. لو انت عاوز تعفو تصفح اللي هو الخير، هتطلع لا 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 تعفو ازاي؟ تبقى انت انسان فاشل كده، تبقى انت انسان ضعيف، تبقى انت انسان يشوفوك مش قادر، ضعيف. لازم تقسو، لازم تشد علشان تبقى قوي. فلو النفس الجانب السيء منها هو اللي سائد ستلومك على الخير وعلى التقوى وعلى كل حاجة حلوة. طب ولو النفس الجانب الإيجابي منها هو اللي سايد ستلومك على الشيء السلبي. لو أنا جيت أعمل حاجة غلط ستلومني، بعد ما أخلص ستلومني وتدفعني دفعا للاستغفار للتوبة. يعني النفس على الدوام لوامة. لو النفس السلبية هي اللي لوامة، لما أنت تعمل حاجة صح هتقعد متضايق، ده ليه عملت كده؟ وتقعد تلومك وتخش في التأنيب بقى معايا. وبعدين انتبه كده، ولما تسمع آية قرآنية بتقول ما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم، هتقولك أيوة أنت السبب عشان بتسامح، أنت السبب عشان بتتعامل برقي، مفيش منك في الزمان ده كتير، أنت غلطان، الطيب في الزمان ده منهار. وتقعد تلومك على الطيبة وعلى الشيء الطيب وعلى الخلق، وتخليك تنجرف بقوة للسلبيات، فهي لوامة برضو. يبقى طالما إله الكون، دي القاعدة رقم 2، طالما إله الكون قال فلا أقسم بالنفس اللوامة، بيتكلم عن صفة النفس اللوامة على الدوام. ممكن بقى نقول إنه قد تكون الآية تشير إلى اللوم الإيجابي مش اللوم السلبي، لكن النفس على الدوام لوامة. حلو كده؟ طيب تعالى هنا بقى في الآية الثالثة، يا أيتها النفس المطمئنة. أنا إيدي وجعتني معلش يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. يعني هي ما كانتش في العباد أصلا، ده وجهة نظري برضو، هي ما كانتش في العباد، ربنا بيقول لها تعالي ادخلي في عبادي. إله الكون بيكلم كل الأنفس، برضو كل الأنفس مطمئنة، كل الأنفس. في فرق ما بين الإيمان والاطمئنان. الاطمئنان له نوعين، اطمئنان إيجابي بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب، واطمئنان سلبي بالحياة الدنيا، رضوا بالحياة الدنيا واطمئنوا بها. يبقى يا أيتها النفس المطمئنة ده كلام لكل النفس. في نفس لو الشق السلبي أو الزوج السلبي هو اللي سائد ستكون مطمئنة بالحياة الدنيا، مطمئنة بالمال، مطمئنة بالشهرة، مطمئنة بالعلاقات، مش مطمئنة بالله، مش مطمئنة بذكر الله، فده اطمئنان سلبي. فربنا بيقول لها
يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية. لو انت جيتي لربك هتبقي راضية ومرضية، وهتعيشي النعيم والجنة في الأرض قبل الآخرة. ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. من وجهة نظري هنا خليكي من العباد، هتدخلي الجنة أيتها النفس، وتبقي مستمتعة وسعيدة ومرتاحة في الدنيا قبل الآخرة. طبعا ده لا يمنع المنظور الثاني للآية إن ممكن يكون معناها بقى في الآخرة يا أيتها النفس المطمئنة التي أصبحت مطمئنة بذكر الله ارجعي إلى ربك، يعني سيبي الدنيا وارجعي إلى الله في الآخرة، فادخلي في عبادي اللي داخلين الجنة وادخلي جنتي. فالاتنين معنى صح، ولكن ما ينفعش أقول، طبعا أنا باخدها من كذا زاوية، بس ما ينفعش أقول إن في قسم من أقسام النفس اسمها النفس المطمئنة. لا، المطمئنة الاتنين، مطمئنة بالدنيا ومطمئنة بالآخرة. ده كان وجهة نظري عشان لا تظلم نفسك وتسميها بقى ان النفس أمارة بالسوء، والنفس ايوه، وتبقى بتكره النفس وبتحارب النفس وبتشوف ان النفس سلبية جدا. ده منتهى ظلم النفس، دي وسواسة شيطانية خلت الناس تعمل كده علشان النفس اللي هي امانة معاك تظلمها، يوم الظلم يجيلك من كل اتجاه. اذا كان هذه النفس الغالية ربنا حرم قتلها، ربنا حرم ولو حد قتلها من أكبر الكبائر، وربنا سبحانه وتعالى جعل الملائكة تسجد لهذه النفس لأنها مكرمة. فانتبه، لا تظلم نفسك، جعل الله كل حياتك جنة يا رب. شكرا جزيلا، ومن الجزائر الرائعة أحييك وأراك في الفيديو القادم. أحمد عمار.